نحسش البنات اللي يلبسوا بركيني درا كيفاش يبداو في البحر، صح يعوموا معناتها بحوايج في البحر. انا ما هضمتهاش الفازة، مغيار يعني، انت حزار. في الغيره، الحقيقة ما نعرفش، ما نحسش بروحي مغيار برشا ولا حزار برشا، نرى في روحي logique. ما عرفتش، peut-être نجم عباد يشوفوا حاجه، ما نعرفش. par exemple انت كي تعوم، تعوم بيكيني ولا تعوم بمايو ولا تعوم؟ شنو قولك انت؟ يعني كان نعوم بيكيني انت تتقلق معناتها؟ الحقيقة ايه. باهي، علاش معناها؟ نتقلق برشا، مش نتقلق. معناتها تولي حزار مغيار. لا، مانيش حزار اخي. واحد ما يحبش صاحبته ولا مرته تعوم بيكيني يعني حزار؟ ماهوش حزار. ومايو؟ يعني راجل، مش معناها حزار. راجل. معناها راجل، معناها bien sûr. باهي، مايو؟ انت تعرف البيكيني شنو هو ولا؟ هو من deux pièces، شنو اساميهم ال deux pièces؟ حاجة تبدا بال S. نعم. والاخرى تبدا بال S زاد، فهمت؟ يعني هما زوز حاجات normalement، يعني يجيك اني يقول لك normal تلبس القطعة هذيك وتخرج بها للشارع، تقولي لا مستحيل. par contre كي يولي اسمه بيكيني وقتها normal، مع انه نفس الحكاية يعني، فهمت؟ انا نشوفها حرية شخصيه، نشوف. هي حرية شخصيه، اما زاد حرية شخصية بالنسبة لي يعني باش نختار العبده اللي باش تكون معايا، est-ce que هي تلبس هكا ولا تلبس هكا. هي حرية شخصيه، تلبس اللي تحب، يعني كل عبد يلبس اللي يحب. عندك ما حق. تخلقنيش. عندك حق. اما العبد اللي باش يعيش معايا لازم يحترمني كما اني زاد نحترم. Tu as raison. والمايو استر شوية هكا ابرك، عرفت؟ اسمعني، فما فازة حسيلو يعوموا بها، شفتهم برشا ضاربه ال période هذيا في، يعني راه فيها في السوشيال ميديا برشا عباد قاعدين يهبطوا لهم يعوموا بها، اللي هو بوركيني هكا. اي، بوركيني. برجولي عجبني هذاك. تحبوا معناها؟ اي، على الاخر، تحسه مستور وجو باهي ومريقل. ما تحسش البنات اللي يلبسوا بوركيني درا كيفاش يبداو في البحر، صح يعوموا معناتها بحوايج في البحر. انا ما هضمتهاش الفازة. مش حوايج، مش حوايج هذوك، هذاك déjà tissu مصنوع باش تنجم تعوم بيه انت. انا عادي. صراحة يعني. بحر من غير هكا deux pièces ومن غير ما ما خايب بحر من غير deux pièces. ما يجيش معناتها تعوم بحوايجك في بحر، non. مش بحوايجك، تعوم بحاجة محترمه، مش بركيني يا خويا، ما عادش maillot، cache-maillot ويبدا محترم زاد. ما عادش اني راه هكاك، راه كل واحد حر في روحه، راه تعوم بمايو، تعوم بيكيني، تعوم حتى ببلاش، هذيك مشكلتك. اما اني بالنسبة لي اني كعبده معايا ما لازمش حتى حد ما نقول لك حاجه، نسالك حاجه. قل. انت تو partenaire نتاعك يعمل j'aime على تصويره في الانستغرام على طفله لابسه بيكيني. اي. normal، عادي؟ عادي، خلي يشلل عينيه، ما فيها. تو بكري مش قلت لي ما يلزمش يغزر؟ لا. حتى لا لا. بغزر. لا، اسمعني اسمعني اسمعني، خليه tant que انستغرام وتبدا صحاب، معناتها صحاب وياه خليه، اما خليه في الدنيا. مش صحاب وياها، مش صحاب وياها، غزرت تلقاه عامل j'aime على طفله لابسه بيكيني. ça dépend شكون، تبدا جورجينا. جورجينا. مرت اي. عادي، ما شكون، تونس كاملة جورجينا، معناتها عادي، عادي جدا، normal. انت كان تعرف شنو دار في مخه قبل ما يحط ال j'aime تدخل. وانا تعرف شنو، انا نحب كريستيانو رونالدو، تعرف وقت اللي انا نصبح في les stories نتاع كريستيانو رونالدو نبدا هكا هكا نتبع فيها، عادي معناها.